نحتفل بمهرجان الزواج الجماعي 13 بجدة لتزويج 1000 شاب وفتاة، ومشروع يرعى ليعطي ويدعم ليبني في ليلة البهجة والأنس، فهنيئاً للمسؤولين الداعمين وللرعاة البانين وللعاملين، وهنيئاً لكم أيها المتزوجون. القرآن الكريم خير بداية، بصوت القارئ على المزجاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما، ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا، والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما، والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا، والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما، خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما، قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم،
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. أيها الإنسان، في ليلة أنسكم سيفرح جمع من أجلكم قائلين لكم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. هذه زفات فلكلورية بألوان تراثية من أجلكم بمشاركة فرق سعودية كويتية شامية يمنية يؤديها مشاهير الإنشاد العربي، وهم محمد الجبالي، عبد القادر قوزع، يحيى حوا، إبراهيم السعيد، فيصل لبان. يا نعم ما طلعوا على وادي قباء، نعم القدوم ونعم ذاك المطلع. أهلا وسهلا بكم ومرحبا قولا ملاكا بالصفاء ومشربا. أهلا بكم أهلا بكم ومرحبا قولا ملاكا بالصفاء ومشربا. غردي لحن الأغاني وانثري يا زهور عطر التهاني. وتهاني
صفوة وبهجة وأماني. ثم الصلاة على الهادي وعترتي، ثم الصلاة على الهادي وعترته والصحب والتابعين بالإحسان. صلوا عليه. لا إله إلا الله على النبي صلى الله. والزوجة حقوق موثقة للحبيبين وطين، ورباط سماوي كريم لحياة من العيش الرغيم. سيدي أرشد الناس إلى زيجة كونت وحدة شعور بالتلطف وبالوجه السموح والتعاون على جلب السرور. سموا بالله يا حباب النبي سيد الناس حب مذهبي، وانت بجميل الثنى والاحترام ينعم الزوج بالبيت